وهذا المخاض قال الرسول صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سنا صلى الله صل على من حل في خير البقاء واسبل الستر علينا يا مجيبا كل داعي صلى الله على محمد صلى الله عليه صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك दीदार रौदा की तमन्ना दिल में है यही तराना हो कैसे मदीना जाना बेकुल है